تشتري مني ايس كريم. انا ليش شكلي مبهذلة؟ واو وايد حلو. ياي واو انا مرتبة. هلا عندك اغراض ايس كريم؟ اوريو مطحون. ايس كريم. ايس كريم عملاق. باي. يلا خليني اجهز ايس كريم. خلص. ياي صار احلى محل ايس كريم. تعالوا يريد يشتري، تعالوا تعالوا يريد يشتري. متى الزباين مليون؟ الحين محل نظيف، ليش ما حد جاء؟ ما حد جاء. تريد ايس كريم؟ اوكي. واو وايد حلو. دب تريد اي زينة؟ اوكي. خذ الدب. باي. شكرا. ياي اول زبون. باي دب. هاي يا زباين، تعالوا شو تريدون؟ هلا شو تريدين؟ اهلين، اريد ايس كريم شوكولاته مع sprinkle. اوكي. واو مع sprinkles. خذي. شكرا. عفوا. باي باي. اوه الفلوس. شكرا. باي باي. هلا اريد ايس كريم. اوكي اوكي هذا اوكي. خذي. يمي يمي، ايس كريم لذيذ. شكرا. هلا. اهلين، اريد ايس كريم. اوكي اوكي خذي. نوع الايس كريم المفضل لدي. يمي يمي يمي. باي باي. هلا ألف. ايس كريم. اوكي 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 خذ. هو ايس كريم لذيذ، بتشوف هذا الشوكولاته. احلى محل ايس كريم شفتها. مع السلامه. مع السلامه. هاي وايد زباين. هلا اريد ايس كريم. اتفضلي احلى ايس كريم، خذي. شكرا لك على الايس كريم. يا الهي ايس كريم لذيذ. هلا خذي خذي. هي خلصت كل الايس كريمات. اوه حسني جوعانة، خليني اسوي لها ايس كريم. اخر حبة، يلا. يوي ايس كريم شكله رهيب، خليني اكله. يمي. ياي اليوم بعت وايد. اوه عنده وايد زباين، خليني اروح اشتري ايس كريم. هلا هلا، اريد ايس كريم شوكولاتة اوريو. تريد ايس كريم؟ خلصت الايس كريمات. خلص؟